السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بيت شوغر أدكشن ناو. تغلب على إدمان السكر الآن. مقدمة: لقد بدأ استخدام السكر قبل آلاف السنين كدواء معالج، إذ أنه لم يكن مسببا لأي مشاكل حينها. أما الآن فقد ازدادت الكميات التي يستهلكها الفرد الواحد للسكر، مما جعله مسببا للإدمان، حيث أن الأطعمة المصنعة المنتشرة في وقتنا الحالي تحتوي على كميات كبيرة من الدقيق الأبيض المحتوي على السكريات، وبالتالي أخذ أعداد مدمني السكر في التزايد بشكل مستمر. يقوم إدمان السكر بسرقة صحة الأفراد ونشاطهم وحيويتهم، إذ أنه يقوم بعمل مماثل لكافة المواد المسببة للإدمان، من حيث إمداد الفرد بشعور الرضا والفرحة لفترة زمنية قصيرة تمتد إلى ساعات محدودة، إلا أنه يتسبب في دمار صحة الجسد وهلاكه. لذلك وجب الإقلاع عنه من خلال استبداله ببدائل أخرى تعوض عن الشعور بالحاجة له. من الجدير بالذكر أن السكر له العديد من الآثار السلبية على المدى البعيد، إذ أنه يتسبب في العديد من الآلام متعددة المواضع، بالإضافة إلى تسببه في متلازمة التعب المزمن والحد من كفاءة جهاز المناعة في الجسم، كما أنه يزيد من احتمالية الإصابة بمرض السرطان وأمراض القلب وغيرها من الأمراض المزمنة. النوع الأول لإدمان السكر. تم تصنيف إدمان السكر إلى 4 أنواع رئيسية ليتمكن الفرد من معرفة النوع الذي يعاني منه ويتغلب عليه. فقد كان النوع الأول من هذا التصنيف هو النوع الحاصل بسبب كثرة تناول القهوة ومشروبات الطاقة والمشروبات الغازية المحتوية على الكافيين، إذ يسبب تناولها برفع مستوى السكر في الدم وتعزيز الطاقة في الجسد. لكن بعد مرور ساعة إلى 3 ساعات يشعر الشخص بالتعب مرة أخرى، مما يجعله يرغب بتناول هذه المشروبات مرة أخرى بعدها. وقد ترتب العديد من الآثار الجانبية على هذا النوع من إدمان السكر، مثل التعب والإعياء اليومي الحاصلين بسبب الشعور بالحاجة المستمرة للسكريات والكافيين، بالإضافة إلى المعاناة من آلام المفاصل، حيث لا يمتلك الشخص الطاقة الكافية التي تلزم لتزويد المفاصل بها لإتمام عملها بالشكل الطبيعي، إذ يجب أن تكون هذه الطاقة مستمدة من ممارسة التمارين الرياضية واتباع نظام تغذوي صحي. ومن الجدير بالذكر أن النوع الأول لإدمان السكر يسبب ضعفا في جهاز المناعة، لكونه يساهم في تخفيف تركيز بعض العناصر الغذائية اللازمة للجسم مثل الزنك، كما أن هذا النوع من الإدمان يسبب في زيادة الوزن على المدى البعيد، ويسبب في تغيير بعض طباع الشخص المدمن، وذلك لكونه يجعل الشخص دائم التوتر والقلق وكثير الأرق في الليل، كما قد يعاني هذا المدمن من آلام الرأس المزمنة. غالبا ما ينصح بممارسة التمارين الرياضية واتباع نظام تغذوي صحي لإمداد الجسم بكميات من الطاقة تكفيه لبقية اليوم، حيث إن الدعم التغذوي الجيد وتناول الفيتامينات والمكملات الغذائية تساهم في التخلص من هذا النوع من الإدمان. النوع الثاني لإدمان السكر. إن النوع الثاني لإدمان السكر هو النوع الحاصل بسبب وجود مشكلة في الغدة الدرقية، إذ يشعر الشخص بأنه دائم العطش ويحتاج إلى التبول باستمرار، بالإضافة إلى معاناته من التهاب الحلق المستمر ومعاناته من انخفاض في الطاقة المتدفقة في جسده عند وقوعه في أزمة أو مشكلة ما، كما أنه يشعر بالدوار عند الوقوف. ومن أكثر ما يميز هذا النوع من غيره من أنواع إدمان السكر هو أن المدمن يصبح عصبيا وذا طباع حادة عند شعوره بالجوع، ويرجع ذلك إلى أن مشاكل الغدة الدرقية تؤدي إلى انخفاض نسبة السكر في الدم، مما يجعل الشخص الذي يعاني من هذه المشاكل بحاجة إلى السكر باستمرار. يترتب على هذا النوع من إدمان الغدة الدرقية العديد من المشاكل الصحية، مثل الإرهاق والتعب بشكل مستمر والمعاناة من متلازمة التعب المزمن، بالإضافة إلى الحساسية المفرطة والزيادة في الوزن والمعاناة من الفيبروميالجيا وهوة الألم العضلي الليفي المتفشي وغيرها من الآثار الجانبية. أما بالنسبة لعلاج هذا النوع من إدمان السكر يكون من خلال اتباع حمية غذائية صحية أولاً، ثم استشارة طبيب للمساعدة في علاج الغدة الدرقية، بالإضافة إلى تناول فيتامين سي وفيتامين بي 5 وعنصر الكروم وعرق السوس وغيرها من المواد المفيدة. إن النوع الثالث لإدمان السكر هو النوع الحاصل بسبب النمو الزائد لداء المبيضات، أو وجود ميكروبات الخميرة، أو التهاب الجيوب، أو احتقان الأنف المزمن، أو تشنج القولون، أو متلازمة القولون العصبي،
إذ تتمحور حياة المصاب بهذا النوع من الإدمان حول تناول الحلويات، ويرجع ذلك إلى أن زيادة معدلات نمو ميكروبات الخميرة في جسده بسبب تناوله لكميات كبيرة من السكريات، مما يغذي هذه الميكروبات ويجعلها أكثر حاجة للسكر، فيزيد تناول الفرد الذي يعاني من هذا النوع من الإدمان للسكريات والحلويات بشكل كبير جدا، لأن جزءا كبيرا من السكر الذي تم تناوله قد استهلك بواسطة البكتيريا. من أهم الآثار الجانبية التي قد يعاني منها مدمن هذا النوع من السكريات هو المشاكل الهضمية المتعددة، بالإضافة إلى زيادة الوزن بشكل كبير. كما أن الشخص الذي يعاني من هذا النوع من الإدمان قد يأخذ العديد من المضادات الحيوية خلال فترات زمنية قصيرة. ومن الجدير بالذكر أيضا أن الشخص قد يصاب بمتلازمة التعب المزمن الذي يسمى بالفيبروميالجيا أو التهاب البروستات أو التهاب المهبل، أو على الأقل قد يعاني من حب الشباب. أما بالنسبة للعلاج فيتم من خلال اتباع نظام غذائي صحي وعلاج ميكروبات الخميرة بعد استشارة طبيب مختص. النوع الرابع لإدمان السكر. يصيب النوع الرابع لإدمان السكر النساء اللاتي اقتربن من سن اليأس، والرجال الذين اقتربوا من سن اليأس. ويرجع ذلك إلى أن النساء عند الاقتراب من سن اليأس يزداد شعورهم السيء عند اقتراب موعد الدورة الشهرية، إذ أن كفاءة هرمونات البروجستيرون والأستروجين تصبح منخفضة نوعا ما، مما يلعب دورا في جعل المرأة تحتاج للسكر باستمرار لتحسين مزاجها. أما بالنسبة للرجال فقرب سن اليأس يزيد حاجتهم للسكر نسبة لحاجتهم إلى التعويض عن انخفاض كفاءة هرمون التستوستيرون، بالإضافة إلى العوامل المرافقة لسن اليأس كارتفاع ضغط الدم وانخفاض الرغبة الجنسية وزيادة الوزن والاكتئاب وغيرها من العوامل. ومن الجدير بالذكر أن الأنسولين يلعب دورا كبيرا في هذا النوع من الإدمان، وفي الأنواع الثلاث السابقة أيضا، إذ أن هرمون الأنسولين يعمل على تنظيم كمية السكر المتدفق في الدم، حيث يقوم بحرق السكريات لتعمل كوقود للجسم. فإذا تناول الشخص كميات كبيرة من السكر فإن هذه الكميات ستتدفق في الجسد وتؤدي إلى حصول اهتياج وتوتر، مما يجعل الجسد ينتج كميات كبيرة من الأنسولين، وبالتالي ستنخفض كمية السكر في الدم بشكل كبير، ويجعل الشخص يشعر بقلق وإرهاق كبيرين. أما بالنسبة للأعراض المرافقة لإدمان النوع الرابع للسكر فهي بشكل عام المعاناة من ضباب العقل والتعب والصداع النصفي وانخفاض الرغبة الجنسية والأرق والفيبروميالجيا وزيادة الوزن والشعور بالاكتئاب وغيرها من المشاكل. يمكن المساعدة في الحد من إدمان النوع الرابع من السكر عن طريق أخذ بعض الفيتامينات الضرورية للصحة العاطفية والمنتجة لهرمون السعادة في الدماغ، وهو هرمون السيروتونين، وغالبا ما يتم تناول فيتامين ب والمغنيسيوم، المكملات الغذائية اللازمة لعلاج إدمان السكر. فيما يلي بعض المكملات الغذائية المساعدة على علاج النوع الأول لإدمان السكر حسب الآثار الجانبية الظاهرة على الشخص. أولاً، عند نقص الطاقة أو الشعور بالتعب والإعياء يتم استخدام الريبوز، وهو أحد أنواع السكر الطبيعي ذو التركيب الكيميائي الأحادي البسيط، إذ يجب أخذ مغرفة واحدة يعادل مقدارها 5 جرام من البودرة ل3 مرات في اليوم لمدة 3 أسابيع، وبعد 3 أسابيع يتم أخذها مرتين في اليوم، حيث سوف تزيد الطاقة بعد أسبوعين إلى 3 أسابيع، وعند مرور 6 أسابيع ستظهر النتائج تحسنا في أداء القلب. ثانياً، عند المعاناة من الأرق يمكن تناول خلطة معادلة النوم، والتي تنص على وجوب أخذ كبسولتين إلى 4 كبسولات منها قبل 60 دقيقة من النوم، كما يمكن استخدام هذه الخلطة لعلاج الأرق في النهار. ثالثاً، تقوية جهاز المناعة من خلال استخدام المغنيسيوم ومواد غذائية أخرى. أما بالنسبة للمكملات الغذائية اللازمة لعلاج النوع الثاني لإدمان السكر فهي العناصر الغذائية اللازمة للحفاظ على صحة الأدرينالين الذي يقلل من التوتر، ويمكن أخذ كبسولة واحدة أو كبسولتين منها كل صباح، ويجب تقليل الجرعة في حال ملاحظة أي آثار سلبية لها. أما عن المكملات الغذائية اللازمة للمساعدة على علاج النوع الثالث لإدمان السكر، في حال وجود الفطريات يتم استخدام مضاد للفطريات بتناول كبسولتين أو 3 كبسولات ل3 مرات يوميا قبل الوجبات. ومن الجدير بالذكر أن هذا المضاد مفيد لحماية الكبد، كما يجب استخدام حليب أسيدوفيلاس مرتين في اليوم لمدة 5 أشهر. ويمكن تلخيص المكملات الغذائية اللازمة لعلاج النوع الرابع لإدمان السكر بالمكملات المحتوية على مواد تدعم العناصر الغذائية الموجودة في الجسم، مثل زيت زهرة الربيع المسائية، ويتم أخذ 300 ملغرام في اليوم لمدة 3 أشهر،
كما يتم استخدام نبتة الكوهش السوداء لعلاج الهبات الساخنة، إذ يتم أخذها مرتين في اليوم لمدة شهرين، ومن ثم تقليل الجرعة إلى قرص واحد في اليوم، وتظهر نتيجة هذا العلاج خلال 6 أسابيع. خطوات وممارسات تساعد على علاج إدمان السكر. بعد أن يعرف الشخص نوع إدمان السكر الذي يعاني منه، يجب عليه معرفة كيفية التخلص منه، وغالبا ما يكون باتباع الخطوات التالية. أولا، إزالة المشاكل الأساسية التي تدفع لإدمان السكر، مما سيسهل على المدمن الابتعاد عن كثرة تناولها. ثانيا، عدم حرمان النفس من الحلويات، إذ يجب أن يمتع الشخص نفسه بكميات معتدلة منها. ثالثا، استقصاء المشاكل الجسدية والفسيولوجية الحادثة بسبب إدمان السكر، إذ تساعد هذه الخطوة المدمن على الشعور بالتحسن. أما بالنسبة للممارسات التي تساعد على القضاء على جميع أنواع إدمان السكر، فيمكن تلخيصها فيما يلي. أولاً، تغيير النمط الغذائي المتمركز حول السكريات، وهي الخطوة ذاتها المتبعة في علاج أي نوع من أنواع الإدمان، حيث يجب التوقف عن تناول الشيء الذي يسبب الإدمان. ومن الجدير بالذكر أن الشخص حين يتوقف عن تناول هذه السكريات تبدأ الأعراض الجانبية لها بالتناقص، مثل انخفاض كمية القلق والمزاجية والتوتر، ويحدث هذا في الغالب بعد الابتعاد عن الكافيين، بالإضافة إلى أن الشخص بعد مرور فترة تتراوح بين 7 إلى 10 أيام من الإقلاع تصبح مشاكله الحاصلة بسبب السكر الذي أدمن عليه تعالج بشكل أسهل. ثانياً، تناول بدائل السكر، إذ أنها تزود بمتعة تناول السكريات دون أن تحدث أي أعراض جانبية، إلا أنه ليست جميع بدائل السكر مفيدة، لذا يجب معرفة بعض الأنواع المفيدة قبل تناولها، مثل الستيفيا وكحول السكر والأرثيريتول والمحليات الكيميائية. ثالثاً، ممارسة بعض الأمور التي يمكن أن تزيد من رغبة الشخص في الابتعاد عن السكريات، مثل تجنب تناول كميات كبيرة من الكافيين، وتناول الأطعمة التي لا تزيد الشهية تجاه السكريات كالفواكه والخضروات واللحوم، وشرب كميات كبيرة من المياه لتقليل كمية المواد السامة المتراكمة من السكريات، والنوم لساعات كافية لتقليل الحاجة إلى السكر من خلال توفير كمية الطاقة المستهلكة يومياً. رابعاً، علاج الحالات المرضية التي قد تدفع الشخص إلى تناول هذه السكريات. العلاقة بين العلاج من إدمان السكر ومنع أمراض القلب. من الشائع والصحيح فعلياً أن تقليل كميات السكر التي يتم استهلاكها ترتبط ارتباطاً وثيقاً بالوقاية من أمراض القلب، أو على الأقل تمنع زيادة وتفشي الأضرار في القلب. كما يمكن أيضاً زيادة صحة القلب من خلال ممارسة التمارين الرياضية كالمشي. ينصح أيضاً بأخذ مغذيات كويستريم لتحسين وظائف القلب، إذ أن هذه المغذيات مهمة جداً لإنتاج الطاقة التي تساهم على ملء القلب بالدم بشكل كامل لتمكينه من ضخ هذا الدم للجسم، حيث أن نقص هذه الطاقة يمكن أن يسبب في قصور القلب. أما بالنسبة للأفراد الذين يعانون من إيقاعات غير طبيعية للقلب، فإن ذلك قد يرجع إلى ضعف عضلة القلب بسبب نقص المغنيسيوم، لذا ينصح بأخذ كميات مناسبة منه حسب وصفة معينة. كما يمكن تناول زيت السمك لمنع أمراض القلب، وذلك بسبب احتوائه على أوميغا 3 التي تمنع أمراض القلب مثل مرض الشريان التاجي وعدم انتظام إيقاع دقات القلب. ومن الجدير بالذكر أيضاً أن تناول كميات مناسبة من الأسماك على المدى الطويل يحمي من الإصابة بالنوبات القلبية. من المهم أيضاً ذكر قدرة مستخلص الزعرور المساعد على علاج أكثر من 1000 مريض مصاب بفشل القلب، إذ أنه يساعد على تقوية عضلة القلب ويزيد من تدفق الدم إلى القلب، كما أنه مفيد أيضاً في علاج ضيق التنفس والذبحة الصدرية. الملخص النهائي: إن عملية علاج إدمان السكر لا تقل أهمية عن علاج أي نوع آخر من الإدمان مثل إدمان المخدرات، إذ أن جميع أنواع الإدمان تؤثر سلباً على الصحة النفسية والجسدية والروحانية للفرد، لذا يجب على من عانى من إدمان السكر المسارعة في معرفة نوع إدمانه، يليها البدء في عملية استقصاء السكريات من حياته اليومية الروتينية ووضع بدائل أخرى تغني عنها، يليها القيام بعلاج الأسباب الدافعة لكثرة تناول هذه السكريات، ويرجع ذلك إلى كون الجانب الصحي من الجسد يؤثر بشكل مباشر على العوامل السيكولوجية الدافعة إلى تناول هذه الكميات من السكر. أما بعد عملية معرفة نوع إدمان السكر المصاب به الشخص والابتعاد عنه، يجب معرفة كيفية استعمال المكملات الغذائية ذات النفع والفائدة على الجسد، حيث تقوم هذه المكملات بالتعويض عن النقص المؤدي إلى تناول السكريات،
ومن المهم جدا أخذ الحيطة والحذر من الآثار الجانبية التي يؤدي إليها هذا الإدمان، إذ إن بعض هذه الآثار قد تؤدي إلى الموت. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.